اهلا وسهلا الغزالات ديالي، ça va؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. وانتم كتشوفوا la vidéo ديال اليوم، فيديو جديد، نهار جديد، vlog. كيما شفتوا البنات، يلاه فقت دابا واحد شوية وفطرت، وجدت الفطور، فطرت للدراري. ودابا بغيت كما كتشوفوا انت الصاله عندي كلها مجموعه. بغيت نجرب واحد aspirateur حيت الطابله وكلشي. هاد l'aspirateur دايرة ضجه مواقع التواصل الاجتماعي وكلشي كيعاود عليها وكلشي كيهضر عليها، وانا دابا جيت باش نجربها باش نشوف واش بحال اللي كيقولوا. واخا راني خديتها déjà، كانت فيها شي حاجة راه صافي خديتها déjà، وغنشوف واش داكشي اللي كيقولوا عليها صحيح ولا ما صحيحش. بصراحة كيعاودوا على انها كتسبيري مزيان الزرابي، كتحيد الغبره، كتحيد لك كلشي. داكشي علاش قررت باش ناخذها ونجربها. راكم عارفين الكتاف راه ما بقاوش ديال باش تجري الشطابه او ديري ديك باي باي. صافي الغزالات، بقاو معايا، انا غادي نجربها وغنرد عليكم باش ما كنصحكم باش تاخذوها ولا ما تاخذوهاش. هي هذه البنات، هانتوما كما كتشوفوا made in Turkey، ديال تركيا. نجربوها ونشوفوا واش هي ولا ماشي هي. المهم فيها ثلاثة ديال déjà حليتها، هذه هي اللي كتسبيري، وكاينه هذه اللي هي اليد، كاينه هذه. يبدو لي مؤسفا جدا. أنا أمزح فقط، لنرقص. دابا غادي نركبها ونشوف هادشي اللي فيه، شوفوا طريقة الاستخدام ديالها. وهنا الغزالة جيت باش نشارك معكم تجربتي مع هاد l'aspirateur. بصراحة ديك ما تستاهلش هذيك الضجة اللي دايرين عليها في مواقع التواصل الاجتماعي وفي الفيسبوك ما تستاهل الصراحة. فيها ميزة واحدة، انها كتجبد لك البنات الغبرة مزيان والخمله اي حاجة، ولكن البنات راه خاصك ديري واحد l'effort بكتافك باش تحكمي فيها، حيت هي une fois كتحطها على الزربيه كتلصق. كتبقاي شوفوا انا راه غتلاحظوا انها كدور ليا، كتعواج ليا، ما عرفتش علاش اليد ديالها اصلا ما بغاش تلصق ليا مزيان في واحد اللعيبة لداخل. يعني الا كنتو باغيين تاخذوها او عجباتكم، ما كنصحكمش بها صراحة. وكنقول ان من الاحسن الا بغيتو كاع تاخذوها تعطيها لراجلك او لاخوك على حساب شكون معاك في الدار يخدم لك بها، لانها كتعذبك زيادة على السلك ديالها كيبقى chaque fois كيطيح لك، واخا دايرين لك ديك اللعبة فين تجمعيه، ولكن انت ما يمكنش كل ساعة تكحازي لواحد الاتساع ولا دوزي لهادجي ولا دوزي لهادجي، خاصك تبقاي محكمة فيها، و en même temps السلك كيبقى في يديك وخاصك تبقاي رادة معاها البال وتجري وكل شيء. يعني انا شخصيا ما عجباتنيش، وبما انني خديتها راه ما يمكنش ترديها. والثمن ديالها باش خديتها وقيله 300 درهم البنات. هي كتجبدها، نتوما شوفوا الخمله اللي كتجبد، يعني كتجبد لك التراب والخمله وكل شيء. هذه هي الحاجة اللي عجبتني فيها، ولكن البنات راه كتعذب. انا دابا حاليا خديتها، فاش جربتها هذه المرة ما عاودتش جربتها حيت ما يمكن لياش، حيت اصلا كتعذبني في يدي. انا اصلا déjà شريتها باش ننقص شوية عليا تماره ونقولوا ما نبقاوش نستعملوا ديك الشطابه ولا ما نستعملوش ديك الباي باي، ولكن ما عندي ما ندير. déjà دابا خديتها هنا، جربت حيدت لها هذاك الراس ديالها وجربتها على الطلامط. داكشي طلامط البنات واخا هكاك عندي انا نقيين ما فيهمش الزربيه، راه جبدت لي واحد شوية راه كما شفتوا معايا في الاول. صافي الغزالات، يعني انا كنحاول نشارك معكم اي حاجة، سلبيات ايجابيات، شنو نقدروا تاخذوا شنو ما تقدروش تاخذوا، شنو ديروا شنو ما ديروش. هذا هو الهدف ديالنا الغزالات، اننا ديما نعطيكم وننصحكم نصائح اللي تقدر تفيدكم. صافي الغزالات، هذا هو اللي نقدر نقول لكم البنات عليها. بصراحة ملي كتخدميه هنايا بوحديتها بلا هذيك الراس ديالها كتجي ساهله على انك ملي كتخدميها بالراس ديالها. انا جربتها على واحد اللحاف عندي، على المخاد، على الفريميجات اللي عندي، البليصات اللي كتجمع لي فيهم الغبرة. صافي المهم جربتها وعطيتكم الراي ديالي فيها، وبزاف اللي خدا البنات الخداوه قال لك مزيانه، انا جبدات ليهم، ولكن ما عرفتش واش هما تا هما بحالي، واش انا اللي ما عرفتش نتحكم فيها اولا ما عرفتش نصايبها. صافي الغزالات، من بعد ما ساليت بها كتخوي من هذاك الشيء، كتنشفي ديك الغبرة. هاد البلاصة هاد اللعيبة البنات راه ممكن كاع تجبدها تصبنيها وترديها، يعني كتبقى جامعه الخمله. هذه هي الصاله ديالي من بعد ما جمعتها وساليتها. باقي لي البنات الصراحة الصاله باقي خاصني فيها ال rideau اللي اصلا دابا حاليا راني دفعتو يتخيط، وباقي ليا فيها les nappes، ما لقيتش les nappes ديال الطابله الطويلة، اغلبية كنلقى les nappes ديال الطابله اللي دايرة. صافي. صافي هنا الغزالات راجلي جاب الغدا. انا السبت البنات راه ما كنطيبش الغدا، يعني راجلي اللي كيجيبو كل مرة شنو كيجيب لينا او اللي قسم الله. مرة كيجيب لينا الحوت friture، بعض المرات كيجيب لينا بحال دابا هنايا les cordons bleus مع ال saucisses، مع الكفتة، مع الكبده، مع ال côtelette. كنتسطى على شي حاجة سميتها ال côtelette البنات، كيعجبني داك العظيمة اللي فيه، كنبقى نكددهم، تيقول لك البنه في العظام وما تيكذبوش. صافي كان غيجيب موضة، قلت ليه لا، الشوا خاصو شي بريد ديال اتاي بحال العيد. ولكن شوفوا البنات سبحان الله العظيم، واخا تاكلي الشوا اللي كليتي او الكبده اللي كليتي ماشي بحال ديال العيد الكبير. هذا هو الراي ديالي انا. من بعد البنات هنا ما ساليت، كنت دايرة مع واحد البنت صاحبتي، مشينا لواحد المحل في سلا، كتاخذ منه هي المعينات، محل زوين فيه داكشي غزال، في اي حاجة طيح لك على بالك بحال داكشي ديال تركيا، غزال غزال غزال. déjà علاش مشينا البنات؟ حنا مشينا على قبل واحد الترموسات كانت خداتهم هي لبنتها. حنا عادة في الخدمة اي حاجة كناخذوها او اي حاجة كنشوفوها مزيانه كنبارطاجيوها مع بعضياتنا. مثلا هي ملي كيشوف شي حد بحال خدا الترموسه قالت لك راه مزيانين، كتقولها لينا حنا، ولا حنا خدينا شي حاجة كنقولوها. يعني بالنسبة لينا حنا راه عارفين، يعني كاع اللي عنده الوليدات كيقراو privé وداكشي كنبقى نقلبوا لهم على شي حاجة اللي كتسخن لهم الماكلة وكتخليهم سخونة. انا شخصيا البنات اغلبية ديال ولادي، يعني اغلبية الماكلة اللي كندير لهم او الغداء كندير لهم des sandwichs، des tacos، panini. يعني وشحال من مرة كيتشهاو مثلا سباكيتي، كيتشهاو les pâtes اخرين ب la sauce tomate او ب la sauce blanche. ولكن كنقول الا درته لهم هكا غير في تشوبينات عاديين غادي يبرد لهم وغياكلوهمش. alors البنات عرفتي هاد الترموسات غزالين غزالين غزالين. وهاد اللحظة اللي انا كنهضر معاكم راه خديتهم وجربتهم زوينين، وهي اصلا déjà حتى جرباتهم عاد مشينا حنا خديناهم، جرباتهم لبنتها وجرباتهم ليها. وتا انا الترموسات دابا ملي كندير للدراري مثلا les pâtes راه كنديروا ليهم فيهم، درنا الروز ولا شي حاجة، اي حاجة درتها كنديرها لهم فيهم، ولا ما كانوش هما غيديوها كنديهم انا البنات. ها اللي ما غيديوش هما كندي انا فيهم، الصراحة كيخليو داكشي مزيان. و déjà انا بيت فيها الماء سخون، يعني باش نشوف الحرارة خلاتو سخون. الترموسات كاملين البنات لاحظتهم، واش نتوما عندكم هذه الملاحظة انهم ملي كتعمريهم كتبقى الحاجة سخونة، ولكن ملي كيكونوا ما عامرينش بزاف كتبقى الحاجة دافيه، ولكن دافيه وسخونه يعني مزيانه تاكليها. اما الماكلة باردة البنات راه هذا لا، راه بنادم كيتقهر منها. انا ولات كتنفعني لا ليا لا للدراري كتنفعني. انا خديت 750 مليلتر، وكاينه الصغيرة واش فيها 350 ولا 250 بالضبط ما عرفتش. المهم انا خديتهم ب 120 درهم الوحدة. خديت كذلك واحد اللعيبات، خديت بزاف د الحوايج غنشاركهم معكم، غتشوفوهم في الاخر ديال الفيديو. انا كما قلت لكم عنده كلشي، يعني كلشي اي حاجة طيح لك في بالك عنده. les moules، عنده les moules ديال الكرانيت عنده. ولقيت واحد المجموعة البنات لقيتها هي هذه دايرة 150 درهم، فيها 3 د les moules، وهذا ال moule بوحديتو عرفتي ثقيل لقيته ب 50 درهم. ولكن ما بغيتش نزرب. les moules ديال الكرانيت البنات اللي كيكونوا مزيانين هو اللي تيكونوا ثقال، وكاين فيهم بزاف التشكيلات، وكاين فيهم كيديروا فيهم promotion بزاف المحلات وبزاف les pages. قلت شي مرة شي page كون دايرة شي promotion ولا شي حاجة نديرها. خديت كذلك واحد بحال الطويصات صغار، بحال ال lunch box ديال ال goûter وديال داكشي، دير فيهم داكشي زوين، دير فيهم des petits pains، دير فيهم خميرات بالشكلاط، دير فيهم بزاف د الحويجات للدراري. صافي الغزالات ضربنا دوره في المحل وعجبني بزاف. واي حاجة خديتها الغزالات غادي نشاركها معكم بطبيعة الحال. كما قلت لكم اي حاجة كناخذها، يعني الا كانت مزيانه راه كنشاركها معكم، كانت خايبة كذلك كنشاركها معكم، وكنقول لكم لا كانت مزيانه خذوها، لا كانت ما مزياناش ما تاخذوهاش. هنا les boîtes البنات الدراري ولادي بغاو ياخذوا بحال قلت لهم لا، كل واحد غياخذ boîte، حيت بعض المرات تقدر واحد يبطرها اولا واحد يهرسها، والاخر بقى يقول لك ديالي والاخر يقول لك ديالي. داكشي علاش ديما كناخذ لهم الحوايج المختلفين، حيت الدراري راكم عارفينهم الله يهديهم وصافي. صافي الغزالات من بعد هنا غنضرب لكم دور هكا في المحل كامل. صراحة انا قبل ما نصور سولته، حيت كاين كما قلت لكم انا وليت من داك النوع اللي ما كنقدرش نصور قبل ما نتشاور مع مول المحل، حيت كل واحد وشنو كيبغي. كاين اللي كياخذ يبغي يخليه يصور، كاين اللي ما كيبغيش. هاد اللعيبات اللي كيلصقوا كاين هادي، خديت هادي، هادو البنات 6 دراهم الوحدة. وخديت كذلك هادي الشكل ديالها كيفاش داير، فيها هاد العيار هذا كتلصق، هادو خديتهم باش نلصقهم في سميتو داري. هادو كندير لهم فيهم البنات petits pains، دايرين هادو 10 دراهم الوحدة. Petits pains خديت لهم مختلفين حيت كيبقاو يدابزوا عليهم، عجبوني هادو خديت لهم. وانا غندوز نوريكم الطويجنات و الترموسات اللي خديت حتى هما المعنات الغزالات اللي خديت من عند مول الماعن. خديت هاد الترموسات هادو للدراري 120 درهم. صراحة الترموسات كنت خداتهم واحد البنت خدامه معايا، وهي اللي داتني لهذا المحل، عنده داكشي غزال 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 الصراحة عجبني. المهم خديت الترموسات فيهم 700 مليلتر. هادو البنات خديتهم للدراري حيت شحال من مرة كنبغي ندير لهم شي حاجة بحال هكا سباكيتي ولا شي حاجة ما كنلقاش الترموسات زوينين. وشريت شحال من الترموسات البنات ولكن ما كيصدقوش ليا. هادو البنات زوينين، انا راني جربتهم والبنت حتى هي جرباتهم قبل ما دير، قبل ما ناخذهم انا déjà هي خداتهم وجرباتهم ليها وجرباتهم بنتها زوينين. وانا براسي بيت فيهم الماء سخون، صدقوا زوينين البنات غزالين، كيخليو داكشي سخون. غير هو البنات اللي بغيتوها تبقى حاجة سخونة خاصها تعمر الترموسه، خاصها تعمر. اما لا ما عمراتش بزاف كتبقى لك دافيه. المهم هذا الحرارة ديالها كتكون مقبولة ومزيانه غزالين الصراحة فنين. دايرين 120 درهم. خديت جوج، خديت وحده النزار وحده الجاد. ولا ما كانوش البنات هما كيديروا فيهم مثلا الغدا، صايبت لهم انا غير des sandwichs وداكشي كندير لهم، كندير فيها انا وكندي فيها غدايا. خديت هاد الطويجنات هاد البنات 4. هاد البنات كانوا صراحة خرجوا شحال هادي، كل مرة كنقول غنمشي نشريهم غنمشي نشريهم وما كيكتبش حتى كتاب دابا. وكنت شفتهم في واحد ال page في الانستغرام دايرين لهم 20 درهم وصافي، وقلت غادي نكومونديهم. ولكن من بعد ملي مشيت عند هاد السيد ولقيت عنده هذا صافي خديتهم من عنده نيت بنفس الثمن ب 20 درهم. هذه كتبان بحال الزليفه وهي راه هذه هي اللي كتلصق فيها هذا البنات. ها هي كما شفتوا الشكل ديالها هنايا، شي الشكل ديالها كيفاش كيجي الشكل هاد اللعيبة هذه كتلصق هنايا. وهذا هو الطويجين ديالها. هادو البنات يصلحوا المملحات، يصلحوا البريوات، الشباكيه، المقروط، البليغات في رمضان. يعني الشكل ديالهم زوين، كتجي بحال هكذا نتوما فنين غزالين البنات. صافي عنده البنات كاينين عنده هادي في الابيض ال argenté وعنده هادي في الصفر. انا عجبوني هادو الصفر، حتى هذا راه اللوين ديالو بحال الصفر، وعنده الاخر حتى هو في ال argenté. انا كيعجبني الصفر، راك عارفين عينينا ديما كتميل لينا داك اللوين اللي خديتهم. هادو البنات تقدري مثلا في رمضان انا غنبقى نحط فيهم الشباكيه والتمار والمقروط والبليغات وداكشي اللي غنصايب. وفي العيد نحط فيهم الكركاع، اللوز، ال acajou، ال pistache، المهم كل حاجة. خديت البنات هاد ال fouet، هاد ال fouet كانت عندنا déjà وحده ولكن تحلات ليا من هنايا ولات كتطلق ليا واحد الصدا حيدتها. وخديت هاد ال spatule هادي عكس ال spatule الاخرى البنات، عندي وحده دابا نوريها لكم كتحيد من هنايا، كتبقى ديما محيده ليا وانا كنلصقها. هادي spatule هكا كاملة، شفتي كيفاش دايرة؟ عجباتني، ما لقيتش فيهاش هذيك يعني الشيتا وداكشي ما لقيتهمش فيها. صافي الغزالات هادشي اللي خديت من هاد المعينات. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، الا عجبكم ما تنساونيش من les likes، بارطاجيو مع الناس اللي قرابين ليكم باش تكبر la chaîne ان شاء الله، وديما نبقى نجيكم بالجديد. واخا كنغبر عليكم البنات راه غير عارفين مع خدمة وتماره وراه ما كنساليش، ورمضان ان شاء الله نشارك معكم شي شهيوات. وصافي الغزالات، سمح عليكم ونشوفكم في شي فيديو ماجي ان شاء الله.